السلام عليكم. الدرس اليوم يخص جماعة البريمير اني وشوية جماعة الدوزيام اني إذا يحبوا يعملوا ان بتي رابيل باش ينجموا يكملوا الكالكول فيكتوريال. باش نبداو نحكيو على لي روبير. دونك لازمنا نعرفوا لي تيب دو روبير اللي موجودين. بون تيب الاول اللي احنا باش نخدموا عليه هو الروبير لينيير. اول حاجة لازمك تعرف اللي فما حاجة اسمها لوريجين، كنت تقولوا له في النوفيام اصل التعيين. باهي احنا لهنا باش نسميوه او. ثاني حاجة فما النقطة هذه انتم كنتوا تقولوا لها النقطة الوحيد هي مثلا اون فالو نوتي غران تي. سي بون ليه اللي لهنا تحدد لي لونيتي اون فيت تولي عندي يونيتي نتاعي تو كيما لهنا ظهرت انا لهنا انه لونيتي نتاعي الي دو كارو. دونك هي تحدد لي لونيتي. نولي ونقولوا لي سيت دروات اللي شنو هي الي موني d'un repère ou I, avec la notation de parenthèse ou l'origine ou I ou l'unité interne. Si maintenant je prends n'importe quel point M de la droite, on peut noter اللي هي عندها حاجة اسمها abscisse. C'est bon اللي هو نجم تقول لي هنا مثلا si on prend هنا c'est 2 3 et les 4 تقريبا هنا c'est 4. Donc, le 4 indique qu'il y a l'abscisse du point M. Donc, on va noter plus généralement que XM est l'unique réel tel que le vecteur OM يتكتب X fois le vecteur او اي. لهنا اش معناها؟ يعني انا كي حددتها وقلت لي هي بريسك 4 هذيك راهو لو فيكتور او ام ايت ايغال ا 4 فوا لو فيكتور او اي. بيان سور كان تلاحظ وترجع للي نعرفوه من قبل انه الام عنده ابسيس بوزيتيف لهنا، وقلنا اللي هذايا يتسمى ابسيس دو بوين ام. Maintenant, on veut placer le point K d'abscisse moins 3. Mais c'est l'unité متاعي راهي 2 carreaux. Donc لهنا باش نرجع بشوي بشوية 2 carreaux الأولى هذه moins 1 هنا moins 2 هنا moins 3 ولهنا نلقى بالضبط لو بوان K. وتو كيفاش نكتبوا الفيكتور K؟ جوست نمشيو للكا نتاعنا نتفكروا اللي هي الابسيس نتاعها moins 3. دونك ناخذوا moins 3 ونضربوها في الفيكتور نتاع قبيليك اللي قلناه اللي هو او اي. تو imaginons un peu اللي أنا عندي un repère OI, عندي deux points A et B, كل واحدة عندها l'abscisse نتاعها. On va chercher XA, XB, باهي, et on va chercher encore le milieu. باهي, شوف معايا مليح. On va prendre c'est أول حاجة باش نشوفوا شكون ال XA. قداش ال XA لهنا c'est moins 1, moins 2, moins 3 et moins 4. باهي, et on cherche un peu XB. 1, 2, 3, XB, c'est égal 3. باهي. Ce qu'on va faire, c'est qu'on va prendre un point, je ne sais pas, un point J, soit J. C'est bon, là? Je connais J, c'est le milieu de AB. Maintenant, c'est l'étoile, c'est le signe du milieu. Ben, on va prendre J. Automatiquement, alors, XJ, je ne sais pas quoi. Je vais prendre XA, je vais prendre XB, ou juste نقسمها على 2. وكا غاديك واش عرفت l'abscisse du milieu des points A et B. باهي كي تجي تثبت معايا تشوفني اللي انا من قبيلي قاعد نحكي على الفيكتور او A ولا فيكتور او B، يعني او A ايغال اكس A فوا او E هكا ليه. دونك ديما قاعد نبدا من لوريجين. مالا تخيل شويه لو كان انا نبدا من مثلا نعمل الفيكتور AB مثلا هكا. الفيكتور AB كيفاش نكتب الفيكتور AB؟ بيان سور كالعاده بارابور لشكون؟ بارابور للفيكتور او اي لهنا. باهي شنو يصير لهنا اون فيت؟ نجي لهنا نمشي للبي هذيا الثانيه الا الاولى. اش معناها الثانيه الا الاولى؟ يعني نرجع لهنا نعمل اكس بي موان اكس ا فاكتور دو او اي هكاك نجيبها قد يعني في الحاله نتاعي انا توا لهنا في السيتواسيون اللي احنا عملناها اش باش تعطيني لهنا؟ يعني اون فيت باش تعطيني كيفاش شكون الاكس بي هي 3 وشكون الاكس ا
c'est moins 4 لهنا. C'est bon, l'X A, il y a moins 4. Facteur de شكون؟ Facteur de OI. في السيتواسيون هذيا 3 plus 3 plus 4 ça fait 7. Donc c'est 7 OI. باهي كي نجي نشوف انا تو عندي ديستانس AB هذيك ظاهره. يعني في الأو A هكا 4 يونيتات، في الأو B 3، دونك 4 و3 7. يعني باش نقعد ديما نحسب بصوابعي انا. اون فيت لي فما الفورمول تاع الA B، ديستانس AB اللي هي شكون؟ سي لا فالور ابسولو. لهنا راه عندك الحق، الاولى ولا الثانيه ولا الاولى عندك الحق. سوف كو انا جو بريفير ديما تبع لورينتاسيون تاع الفيكتور، يعني ما تقعدش تلوج برشا، ديما في مخك الثانيه الا الاولى. وفي بلاصه ما نحطها اون فاكتور ونضربها في الاوين، نحطها اون فالور ابسولو. في سيتواسيون كيما هذايا اون فيت نلاحظ انه الA B والسي دي سون كولينيير. سي بون ولا اش معناها دو فيكتور كولينيير؟ يعني il existe A B ساعه et C D sont collinéaires. C'est bon, allez. Ce qui nous donne en fait, ce qui nous donne qu'il existe un réel cas, c'est-à-dire, il existe un réel cas tel que par exemple le vecteur CD يتكتب K fois AB. ولهنا نعرفوا من قبل اللي لو كان هم دو ميم سونس الكا il est positif، لو كان هم دو سونس اوبوزي الكا il est négatif. دونك لهنا شنو باش يصير؟ هذا سينيفي شنيا لهنا؟ ما تنساش اللي سي دي كيفاش نحسبوها احنا في الاصل سي اكس دي موان اكس سي هكا ولا فوا شكون؟ فوا وي. باش نستغنيو شويه على وي خاطر من بعد نجمو نحيوها مع غاديك باهي ماشي على الاخرى. وهنا باش تولي كا فاكتور دو شكون؟ اكس بي موان اكس ا. ولهنا شنو صارت عندي اون ايغاليتي اللي بها هي نجم نطلع على اون انكونيو ناقصه، ولا نجم نطلع على الرابور كا اللي هو يعطيني اللي هما كولينيير. لهنا تو باش ندخلوا توا في الريبير كارتيزيان دو بلان اللي هو نحكيو على ديمونسيون 2. قبيليك كنا نخدموا في ديمونسيون 1 ولا اون سول ديمونسيون. لهنايا دو ديمونسيون اون فيت. علاش دو ديمونسيون؟ خاطر يا دو زاكس. فما لاكس لا الله محمد رسول الله، فما لاكس دي زابسيس هذايا ديجا باش نكتبوها لهنا سي لاكس دي زابسيس، وعندي لهنا لاكس دي زوردوني. قلنا دونك هذايا سي كي؟ سي لاكس دي زابسيس هكا ولا باهي. توا لهنا سي كي؟ سي لاكس دي شكون؟ دي زوردوني باهي. الفلاش الاخرى اللي بقات هي شكون؟ سي لوريجين دو روبير. سي بون ولا سي لوريجين du repère. قبيليك l'origine du repère. قبيليك كانت لاحظوا كانت عندي في كل بوان عندي دوني واحده اللي هي لابسيس. سي بون ولا لهنا باش يوليو مادام عندي دو زاكس باش يوليو لوجيكمون باش يوليو عندنا دو دوني. سي بون ولا اللي حرفيا باش يتسماو حسب اللي كنا نخدموا فيه توا اللي هي شنيا؟ لي زابسيس وشكون الاخرى؟ لي زوردوني. باهي فما حاجه مهمه برشا لهنا اللي وقت اذا خذيت انت يونيتي لهنا وقررت انها مثلا لهنا 2 سنتي مثلا كيما لهنا 2 كارو، يعني انت باش تخدم بالسنتيمتر ولا باش تخدم اي بالسنتيمتر ولا ما نعرفش بال2 سنتيمتر. سي بون دونك انا لهنا جي شوازي 2 كارو اللي ليكيفالون نجم نقولوا 2 سنتيمتر، راهو لازمك تكمل في الكل ب2 سنتيمتر. اون داكور في الاكس دي زابسيس حتى كيف حتى في البارتي نيجاتيف لهنا في الاكس دي زابسيس. سوف كو كي تمشي للاكس دي زوردوني تستحفظ على كالعاده تستحفظ. مي نعاود نقول لك حاجه واحده اللي مش بشرط هي راي لا ميم échelle نتاع l'axe des abscisses. On est d'accord. Donc لهنا مثلا je sais pas je vais prendre هذه unité هذه deuxième unité troisième unité مغادي donc ce sera ici puis ce sera ici et ainsi de suite. On est d'accord. مش نفس l'unité بشرطه. c'est bon عليه عندك الحق نجم تكون نفس l'unité. d'ailleurs كي نكبروا شويه ان شاء الله تو نوليو نقراو على لي repères orthonormés في الدوزيام اون فيت باش نقراو مي نفس اسمه يعني باش تستحفظ ولا باش تبدل ولا مش باش تبدل مش مشكله. Si je prends par exemple un point M ici, c'est bon allez. قبيليك نطلعوا لابسيس تو قلت لكم فما حاجه اسمها ابسيس حاجه اوردوني صحيح ولا؟ كومون تروفي الشيء هذا؟ اون فيت شنو باش تعمل انت؟ باش تمشي للبوان نتاعك وباش اون فا تراسي لا باراليل
à l'axe OJ qui m'a hacké, c'est le parallèle à l'axe OJ, on est d'accord, hacké, c'est bon. L'intersection متاعها مع البوint, مع l'axe des abscisses لهنا, elle va nous donner le XM. Puis, on refait la même chose et on trace la parallèle à l'axe des abscisses وين elle coupe كالعادة l'axe des ordonnées نعاود ناقف لهنا. Ça, c'est le YM. Donc, on trace la parallèle à l'axe des abscisses et on trace la parallèle à l'axe des ordonnées. نلقى هو اون فيت شنو في الاصل هذايا الحكايه كيفاش كانت هي شنو اللي صار انت باش خرجت من البوان او مشيت للبوان ام هكا ولا سي سا نوتر فيكتور سي سا اون فيت خرجت من البوان او مشيت للبوان ام اون فيت كيفاش الموفمون صار هو الموفمون صار انك انت خرجت من الاو مشيت حتىش للإكس ام بنفس الطريقه هذايا سي بون ولا كي وصلت هذا عباره على انك كي وصلت من الاولى للام لهنا عباره على تحركت بالابسيس نتاعك صحيح ولا باهي بوي طلعت منا لنا هاك ولا يعني انت عباره مشيت من هنا هكا وطلعت هكا هذا شنو سي لو ميم ديبلاسمون كو ايسي من الاو للايغريك ام دونك على هكا الاكس ام هي l'abscisse والايغريك ام هي l'ordonnée. Et تو كيفاش on note en fait on note le point M qui est de coordonnées XY هكا donc نحكيو على le point M de coordonnées XY اش معناها يعني l'abscisse نتاعو X والordonnée نتاعو Y يعني X هي abscisse de M و Y هي شكون هي l'ordonnée de M. On est d'accord. في اللحظة هذيا شنو يولي عندي؟ يولي عندي ان فيكتور او ام. كيفاش يتكتب الفيكتور او ام؟ بنفس الطريقة اللي كنا نحكيو فيها تو، نحكيو على او ام كيفاش تو؟ سي اكس فوا شكون فوا او اي هاكا، سي اكس فوا او اي بالطريقة هذيا عبارة على انت ضربت الاكس ام لابسيس تاع البوان هذايا في هذا باش حصلت على هذا، بعد بلوس شنيا؟ بلوس بون اكس ام بيان سور ايغريك ام فوا شكون تو؟ فوا او جي. علاش؟ خاطر نعاود نقول لك تحركت هكايا وطلعت هكا دونك ايغريك ام فوا شكون؟ فوا لو فيكتور او جي. وهذه سي اون اكريتور كارتيزيان. وهكا نجم نقول زاده الاو ام كوم فيكتور عنده دي كومبوزونت يتكتبوا بالطريقه هذه، الفوق هي اكس ام واللوطه هي ايغريك ام. هذوما شنو يتسماو؟ سو سون لي composante du vecteur OM. حاجة أخرى باش تعاوننا en fait في خدمتنا هي إنه les repères ما همش بشرط هي كارتيزيان بالطريقة هيك بركة. يعني en fait أنت كي تلاحظ الريبير نتاعنا لهنا تلاحظ اللي يعني تلاحظ إنه لاكس أو يغريك يلي assez incliné ماهوش أورتوغونال على لاكس أو إي، يعني أو جي لاكس دي زوردوني يلي assez incliné. دونك الحل شنو؟ فما حاجة مش الحل هو en fait مي فما حاجة مزيانة انه احنا فما عنا دي روبير بالطريقة هذه يتسموا دي روبير اورتوغونو. en fait هذوما يسهلوا لي اكثر برشا. علاش؟ على خاطر بيان سور سي جو برون هذا اي هذا او هذا جي et je place je sais pas par exemple le point M qui est de coordonnées x y سهلة ولات. علاش ولات سهلة؟ سهلة على خاطر tout simplement نعمل juste le projeté orthogonal اللي هو المسقط العمودي لهنا باش نلقى الاكس ام والمسقط العمودي على الاكس او جي باش نلقى ليغريك ام. وين شنو حصلت لهنا؟ عندي لهنا سي لو اكس اون فيت اي سا سي نوتر ايغريك. تو عندي البوان ام بالطريقه هذيك ونحب نلوج باش نكتب الفيكتور او ام. اون فيت كي نجي نثبت لهنا نعمل لو بروجتي لهنا شنو نلقى اللي لابسيس نتاعي الي 2 ومن بعد نعمل لو بروجتي على لاكس هنا نلقاها كازيمون في الجي يعني سافي 1. وفي اللحظه هذيك الاو ام شو ولا يتكتب؟ ولا يتكتب 2 او اي بلس او جي. نفس العمليه صارت كيما قبيلي واحنا نحكيو مع لوريجين مع الاو او ا او بي. باهي مي سي جي ان فيكتور ا بي بالطريقه هذه زعما كومون اكرير لو فيكتور ا بي dépendamment من الاو اي والاو جي. en fait نفس الطريقه نتاع قبيليكا مي اون فا انترودوير لوردوني. توا واش معناها لو فيكتور ا بي كيفاش يتكتب؟ قبيلي قلنا سيتي اكس بي موان اكس ا او اي هاك ولا.
تو باش نزيدوا الايكغيك بنفس الطريقه ومع او جي. علاش؟ على خاطرها تابعه لوردوني. دونك بلوس شوالي ايكغيك بي موان ايكغيك ا فوا شكون؟ فوا او جي. وهنا شو اللي صار اون فيت؟ هنا طلعت لي كومبوزونت دو فيكتور ا بي. اش معناها؟ يعني هنا ا بي اللي هو شنو اللي يتكتب تو؟ اكس بي موان اكس ا، وهنا شكون؟ y b moins y a. Ça, ce sont les composantes de AB. C'est bon, les de AB. Ben. Tawika باش نحكيو على الميليو تاع دو بوان dans un repère cartésien. يعني أنا في السيتواسيون هذه كيما صورت لكم le point K. C'est bon, les هذا le point K c'est le milieu des points A et B. كيفاش نطلع les composantes de A et B؟ يعني أنا لهنا كي نقول K هو شكون K تاو؟ K هو الميليو de AB. Je vais prendre K le milieu de AB. Cela signifie شنو en fait؟ Signifie que les composantes نتاع K هما شكونهم؟ هما XA plus XB sur 2 كيما عملنا قبيلي بالضبط sur 2. والأردوني تاعو نتاع البوان هذاك كيفاش باش تكون؟ كيف بالضبط، sauf que ce sera en Y. C'est YA plus YB sur 2. وهنا نكونوا طلعنا لي كومبوزونت نتاع الميليو. يعني جوست اني نجمعهم. يعني في سيتواسيون كيما اللي عندي جوست نجمع لي كومبوزونت لي زابسيس نتاع الأ والبي ونقسمهم على 2، ومن بعد لي زوردوني نتاع الأ والبي ونقسمهم على 2. باهي. وكي نحبوا نحكيو على الديستانس ا بي، كي نحبوا نحكيو على الديستانس ا بي كيفاش نعمل؟ باهي اون فيت حكايه فارغه. مو عندي كالعاده لي كومبوزونت نتاع كل يعني لي كوردوني نتاع كل بوان ولا. دونك جو في بروندر لو بوان لا اله الا الله محمد رسول الله. جو في بروندر لا ديستانس ا بي. سي بون لي. اول ما نبدا شنو باش نعمل؟ باش ناخذ اكس برك اكس بي موان اكس ا او كاري، بعد نجمعها مع بالإيكغيك تاو إيكغيك بي موان إيكغيك أ لو تو أو كاري. On est d'accord. شو اللي مازالي؟ مازالي جوست نعمل une petite racine. C'est bon ولا؟ وما بقى لي شيء. واضح؟ نعملوا لها racine. C'est bon. Donc la distance AB باش تولي en fait هي شكون؟ كي تجي تثبت أنت هي شكون؟ C'est le carré des composantes. يعني XB moins XA هذايا نحطوها au carré، ومن بعد YB moins YA نحطوها au carré، نجمعوهم تحت الراسين. On est d'accord. Maintenant, on va prendre deux vecteurs. الأولاني AB والثاني un vecteur qui lui est collinaire. نعرفوا واش معناها collinaire. En fait, c'est l'équivalent à parallèle dans le monde des vecteurs. باهي. Même sens, même direction, même valeur. Donc, il est plus fort que parallèle, mais قريبة لها. باهي. لاحظ هنا أنا حطيت dans le même sens، نجم نحط dans le sens opposé. يعني في الكا نتاع انه لو ريال كا يكون نيجاتيف. باهي ما يقلقش. انا لهنا لوبجيكتيف نتاعي شنو هو؟ لو فيكتور كا ا بي شكونو اون فيت؟ كي نقول انا كا فوا لو فيكتور ا بي هي شكون؟ سي بون ولا؟ شكون هو الا بي؟ انسى شويه الكا. شكون الا بي؟ لو كان لهنا جيليمين ان بو الكا. شكون الا بي؟ سا سي اكس بي موان اكس ا فوا او اي بلس شكون المشيره الاخرى؟ c'est YB moins YA fois OJ. صحيح ولا؟ شو اللي يصير en fait؟ كي زدنا احنا K من هنا، c'est bon ولا؟ je vais le mettre en bleu, je sais pas، ما خرجتش البلو. ben هيا. si je multiplie le vecteur AB par K، ce qui se passe في الكام تاع الكولينياريتي. صحيح ولا؟ AB و KAB. ben KAB c'est le collinaire AB. en fait قولش عليا ضربت هذا كل في الكا. دونك من الاول فما اقواس وفما قبلها كا، بوي اون ا ديستريبيوي يعني نشرناها. دونك تولي كا فوا اكس بي موان اكس ا فوا او اي بلس كا فوا ايكغيك بي موان ايكغيك ا فوا او جي. ولهنا ولات يعني مع كل كومبوزونت. يعني حرفيا كي نقول يعني لهنا كي نرجع توا لهنا ونحكي على كا ا بي حرفيا لي كومبوزونت نتاعها هي كا فوا اكس بي موان اكس ا، وبالشيره الاخرى كا فوا شكون؟ ايكغيك بي موان ايكغيك ا.
maintenant, j'ai un vecteur AB et un vecteur CD qui sont tous les deux collinéaires. Bon, j'ai fait exprès dans deux sens opposés, dans le même sens. Donc, les هناش معناها يعني كي يقول أنا AB et CD sont collinéaires. اش معناها توا؟ حكينا فيها قبيليكا، ça sous-entend شنيا؟ signifie que مثلا le vecteur CD يتكتب K fois le vecteur AB. هكا ولا؟ Il existe un réel K tel que CD égale K fois AB. K c'est un réel en fait. باهي. هنا اش معناها؟ يعني الكا باش يدخل على les composantes الكل، صحيح ولا؟ Ça nous donnera un petit système en fait لهنا. Alors on obtient un petit système. ماهوش système mais ça n'empêche. شنو نقصدوا بيه لهنا؟ XD moins XC égale K fois شكون؟ XB moins XA. ونمشي تو لشكون تو؟ للإيكغيك. نفس العملية، خاطر كان تجي تثبت وترجع شوية لهنا تلقى اللي احنا باش يتأثروا كلهم بالكاف وكا. سي بون ليه؟ دونك لهنا كيف باش نعمل شكون توا؟ إيكغيك دي moins YC c'est égal à شكون؟ K fois شكون؟ YB moins YA. À la fin de notre cours باش نشوفوا شنو هما لي تيب دي روبير اللي موجودين ان فيت. هذا اللي احنا نعرفوه بالكارتيزيان، هكا اللي حكينا عليه قبيليك وشبعنا بيه. هذايا اورتوغونال. علاش اورتوغونال؟ على خاطر يا ان انجل droit. سي بون ليه؟ سوف كو اون ريمارك كو لي زونيتي ماهمش قد بعضهم. لهنا سي بون ليه؟ اورتونورمي يتسمى ان روبير اورتونورمي. كلمة اورتونورمي ان روبير، كلمة اورتونورمي جاية من شنيا؟ جاية من انه اورتو جاية من اورتوغونال. دونك هنا عندنا الاو اي بيربونديكولير على الاو جي. سي بون ليه؟ الحاجة اللي معاها من بعد انه قد الاو اي قد الاو جي. عام الجاي باش توليو تعرفوها نورم دو او اي ايغال نورم دو او جي. كازيمون كلمة نورم elle est égale à شكون؟ كلمة norme elle définit la distance au I ou la distance au J.